ازيكم عاملين ايه؟ معاكم نورهان محمود بفيديو جديد من سلسلة ريسيبي ريفيو. للجديد معانا في القناة، السلسلة دي بجرب فيها وصفات من على الانترنت واشوف الوصفة هتنجح معايا ولا لأ، واقول لكم مميزاتها وعيوبها قبل ما تجربوها. ولو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير. هنعمل النهاردة وصفة الباتر تشيكن او تشيكن باتر مسالة بطريقة هوم كوكينج شو. هنجيب الأول الفراخ نكون مقطعينها مكعبات، وبعدين نحط عليها ملح وجرام مسالة وكشميري تشيلي باودر، وممكن نحط شطة عادي، وده هنا توم وجنزبيل مفروم، وبعدين ليمون، وبعدين الهانكرد ده بيبقى عبارة عن زبادي محطوط في شاش لمدة 4 ساعات علشان يتصفى المية منه، ونقلبهم كويس ونسيبهم نص ساعة عقبال ما نعمل الصوص. حطيت هنا زيت وزبدة وعليهم البصل، وهقلب البصل لغاية ما يكون لونه ذهبي، وبعدين احط عليه برضو توم وجنزبيل مفروم، نقلبهم مع بعض، وبعدين هحط الطماطم برضو اكون مقطعاها مربعات او مكعبات صغيرة، وبعدين هحط قرون الشطة المجففة، وبعدين التوابل دي عبارة عن ملح وكمون وجرام مسالة، هحط كمان كزبرة مطحونة وكاجو، وبعدين هزود شوية مية واسيبهم على النار لمدة 5 دقايق لغاية كده ما يتبلوا خالص. هشيلها دلوقتي من على النار تبرد شوية علشان احطها بعد كده في الخلاط. عقبال ما تبرد هكون محضرة طاسة وعليها زيت، واحط فيها الفراخ اللي احنا تبلناها بقالها نص ساعة. انا هنا حاطة كمية فراخ اكتر من اللي هي استخدمتها، احطها لغاية ما يبقى لونها ذهبي كده تقريبا لمدة نص ساعة علشان تكون استوت، لان هي بتستوي بس دلوقتي هضرب المسالة اللي احنا عملناها سوا، وبعدين زيادة للتأكيد هصفيها علشان ما يبقاش فيها اي خضار مش مفروم. وبعدين دلوقتي في نفس الطاسة اللي عملنا فيها الفراخ هحط زبدة واحط كشميري تشيلي باودر واقلبهم سوا، وبعدين هحط عليهم الجرام مسالة اللي احنا عملناه، وبعدين هحط الفراخ. هي الأكلة دي المفروض تتعمل بفراخ التندوري، احنا كنا عملناه سوا، هسيب لكم اللينك الفيديو بتاع الفراخ التندوري، ودي المفروض تتعمل بيه تاني يوم، يعني عشان الفراخ ما تبقاش ناشفة فتتحط في الصوص ده تاني يوم. انا هنا بدوقها قبل ما احط الكاسوري ميتي لان هو مش شرط يكون موجود في كل مكان. وبعدين حطيت الفريش كريم وبس كده، هقلبهم بقى. ودلوقتي هحط الكاسوري ميتي والكزبرة الفريش، اكون مقطعة الكزبرة واقلبهم دلوقتي كويس. لو احتاجت ان انا ازود مية حاجة بسيطة ممكن ازود مية في الخطوة دي، لو احتاجت الصوص لقيته تقيل وعايز مية. هسيبها لمدة 10 دقايق على نار متوسطة الفراخ تاخد طعم الصوص وبس كده. انا رأيي فيها ان هي بجد مظبوطة زي المطاعم بالظبط. الكاسوري ميتي دقت قبليها قبل ما احطه كان طعمها حلو قوي، بس لما حطيته فعلا اول ما حطيته حسيت ان هو كأنه بالظبط بتاع المطعم، يعني مفيش اي فرق. الطريقة مظبوطة، الملح فيها مظبوط جدا، والتوابل هي بالظبط اللي بناكلها من بره. مش هتندموا خالص ان انتوا تجربوها، بس تأكدوا ان هي متبقاش حراقة لو انتوا ما بتحبوش الحراق قوي. وجربوها وقولوا لي تعليقاتكم في الكومنتس. باي باي.